بكم في عنابه، المدينة القديمة exactement. هاكم تعرفوا المكان، رمضان لازم تجيونا ولازم تزورونا. مرحبا بكم. حنا نديروا، راك تشوفوا ال four traditionnel راهو شاعل، راك تشوف بعينك. نديروا في بيتزا fougasse، بيتزا feuilletée، نديروا les quiches، فهمتيني؟ La base تاعنا حنا انه الناس يجيو يتولوا بيتزا تاعهم وحدهم، هذه هي la base تاعنا حنا. عندنا ناس، كاينه ناس هنا دير بيتزا توصل لها 2 ملايين، والله توصل لها 2 ملايين. عندنا ناس توصل لها 2 ملايين، الناس خدم لها رمضان. الناس crevettes، crevettes royales، calamar، اي حاجه، اي حاجه، viande hachée، ال gruyère، وقت تعرف كلش غالي. والله 2 ملايين، كاين ناس 2 ملايين يدير بيتزا تاعو، يجينا يوميا كيما مش هو من رمضان لرمضان، فهمتني؟ مرحبا بكم اخويا، بيتزا تاع زمان ديما la place d'armes، مرحبا بك. عنده قبل من فرنسا ال four هذا، هذا ال four قبل من فرنسا. انا في عمري 40 سنه، مازال ما لحقتش عليه ال four هذا، جيت غير رمضان برك. احنا الشهر نتاعها رمضان، هذيك تحل في رمضان برك، لا بعد رمضان ما كاين والو. احنا نخدموا، عندنا خدمة اخرى في الافطار، عندنا خدمة اخرى، فهمتي؟ بصح في رمضان لازم نحلوها، هذه لازم نحلوها في رمضان. مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم في عنابه la place d'armes.